السلام عليكم ورحمة الله، والصلاة والسلام على سيدنا حبيب الله. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير، وفيديوهاتي يلقاوكم وتكونوا في صحة جيدة وانتم ووليداتكم. ربي يحفظ لكل أم، يا رب احفظ لها وليداتها واحفظها لوليداتها، والله يعطينا الصحة ويقدرنا على تربية أولادنا يا ربي. والله يجعل هذا العام بداية خير علينا وعليكم يا رب العالمين. اليوم درت معاكم بسبوسة بالكاكاو كما راكم تشوفوا في اللون تاعها مارو، وسقيتها بزوج لي صوص، وراح نعطيكم رايي في نهاية الفيديو. ما صوص بالنسبة لي أنا اللي جاء بنين. هنا راح نحتاج قشور البرتقال، وعندي هنايا 3 بيضات يكونوا كاملين، وعندي علبة ياغورت ناتوريل طبيعي. بذيك العلبة راح نقيس جميع المقادير، وعندي هنا بذيك العلبة علبة سكر، وعلبة كاكاو، وعلبة كذلك تاع الزيت. ونخلط كامل المكونات هذوك مليح حتى السكر يذوب، نتخلط على خليط يكون أبيض. راح ندير العلبة الأولى والثانية تاع السميد يكون رطب. السميد هنا كيما تبغوا ديروا الرطب، تبغوا ديروا المتوسط. جاني الخليط نوعا ما خفيف، زدت له ملعقة، وإلا جاكم الخليط ثقيل زيدوا له الحليب، يعني خفوه بالحليب. ودهنت المول ورشيته بالسميد كذلك، ومن بعد زدت ملعقة تاع كاكاو. هنا ترجع لكم تبغوا ديروا ملعقة، تبغوا ديروا زوج، تبغوا ما ديروش كاع. وندخلها للفرن، نشعلها من تحت. كي نشوفها من تحت نشفت يعني نخرج الموس، نلقاه ندخل الموس عفوا فيها الخدمي اللي هو السكين، يخرج لي ناشف. سيبو راهي طابت، ما نشعلهاش من الفوق غير من تحت يكفي. وهنا نجيب كاس قل صبع تاع حليب، ودرت له هنا ملعقة أو صغيرة تاع كاكاو، وكذلك ملعقة صغيرة تاع سكر، يعني نصف ملعقة كبيرة كاكاو نصف ملعقة كبيرة سكر، ونخلطهم مليح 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 حتى يندمجوا. هنا بعد ما نخرج البسبوسة وهي سخونة نسقيها بالحليب. هنا تبغوها مشربة بزاف ديروا حتى كاس ونص، تبغوها ماشي بزاف مشربة ديروا كيما راني درت أنا. والتزيين كان بالنواه كوكو، التزيين يبقى اختياري، تقدروا هنا ديروا شوكولا. وهذا الشكل النهائي تاعها. أما فيما يخص الزاوجة اللي أني درت زوج، سقيتها بالشربات اللي كنت درت لها. بعد ما طفيت على الشربات درت ملعقة نسكافيه، ملعقة صغيرة، وخلطتها وشربتها كذلك بالشربات. أنا بالنسبة لي اللي شربتها بالحليب كانت بنينة على اللي شربتها بالشربات، وكانت اللي شربتها بالحليب كانت ناقصة حلاوة على اللي شربتها بالشربات. وفي زوج الحق جاو بنان وجاو ما شاء الله. وش راح نقولكم، هذا مكا. وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش ديروا لي جيم لا فيديو والاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس. وإلى الملتقى في فيديو جديد ووصفة جديدة. سلام.